سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نهاركم يكون مبروك. جيت اليوم بهذا الفيديو باش نقول هذاك الزروالي برافو عليك، هذيك الوقفة الاحتجاجية دار قدام المحكمة. فعلا صراحة هذاك هو الموضوع اللي انا اساسه فاش انا نزلت من ايطاليا المغرب، وكان فاقصني وهو تاع زين المحارم والقاصرات والاسرة المغربية وكل شيء، لان انا تاثرت حتى انا في الدار مع بنتي مع راسي. صراحة انا كنت صراحة ما حاولتش، ولكن كنت كنتمنى ان نتلاقى انا بجمعيات اللي تحارب هادشي تاع القنوات الفساد اللي صراحة طغاو المجتمع المغربي. وصراحة كانت عندي انا عتاب على زركين، برافو عليه، تبارك الله عليه. اليوم برد ليا هوايشي، برد ليا غدايتي. كنت كنتمنى نكون حاضره معاهم تماكين، على الاقل قال داكشي اللي كنقولو ديما وباغا نوصلو صراحة من خلال الفيديوهات ديالي. المهم كنتمنى القضاء ان شاء الله ياخذ المجرى ديالو، واخا هو معتقل بسب القضاء وقضية اخرى بعيدة على زنا المحارم وبعيدة عن القناة ديالو، المحتوى ديالها، وعلى القصيرات وكل شيء. ويمكن نتمنى ان الناس يتحركوا، لحقاش ولينا حنايا صراحة في مجتمع. حتى الا بغيت ندخل انا المغرب في حالتي المشكلة، حتى لما بغيت ندخل المغرب في حالتي انا هادشي راه واصل عندنا حنا حتى l'Europe القنوات. المهم تنتمنى حتى انا الرسالة ديالي. وشفت انا التصريح تاع هذيك سريعة ولا بريعه ولا شنو سميتها، هذيك مرت الاب والبنات، تيقولوا انه هو تقلب عليهم وكان معاهم. كنظن انا واخا كاع كون كان معاكم وكان تيساندكم كان في نطاق محدد، هو ولا انا ولا اي واحد، ولكن نتوما تعديتوا الحدود. وليتو البنات تطلعوا عريانات قصيرات، ما بيناش عليكم اصلا الحزن على الاب اللي كتقولوا عليه. المشكلة انا داكشي مأثرين فيه حنا، وتتوما اكيد تتوما مأثرين داخل داكشي حتى للجور عندكم وغير ساكتين. انا كنت طلبت منكم انه ديروا لي كومونتيرات على الاقل نعرف واش بصح كلشي عنده الغيرة على المغرب، عنده الغيرة على الاسرة المغربية، واش بصح ما راضيينش على داكشي. للاسف تدخل عندي غير وحده تطلب، للاسف تدخل عندي وحده كتطلب صدقه، رغم انا ما عرفتش اش داخله عندي انا القناة ديالي، انا ماشي جمعية، الله يسهل عليها وعلى اي واحد. المهم انا متبعة الاحداث لانه فعلا تهمني هذا الموضوع، هذا هو البداية ديالي اللي خلاني رجعت انا اليوتيوب ورجعت ندير فيديوهات. كما قلت لكم انا القناة ديالي قديمة ماشي عاد جديدة، عاد بنت الله ولا شي حاجة، بالعكس انا بغيت غير نوصل حتى انا الصوت ديالي والرسالة ديالي. ومن هنا تنقول شكرا للزروالي والناس اللي ساندو زروالي والناس اللي وصلوا الصوت ديالنا. الصراحة هذاك الشيء اللي كنت كنتمنى تنتمنى يتحقق، وشكرا.